مرحبا بكم في قناة مطبخ تلمسان. اليوم من مطبخي جبت لكم وصفة سهلة مهلة اقتصادية بدون لحوم، في متناول الجميع. كامل تقدروا تحضروها بخضرة الموسم، ان شاء الله كامل تعجبكم وتعجب وليداتكم. ورافقتها بهاد لاصوص بنينة بنينة، زادت لها بنة على بنة. الا عملتوا هاد لي كروكيت ديالكم ناشفين تقدروا ترافقوهم مع الحريرة، مع الشوربة، مع لاصوب. ولا عملتوهم هكذا بلاصوص تقدروا تعملوهم طبق رئيسي الفطور ولا العشاء، تنحي لكم الحيره. شوفوا البنات معنا كيفاش يجيو هاد لي كروكيت ديالنا ناشفين بالزيت وبنان بزاف بزاف، مع زدنا لهم شويه تاع الفرماج من الداخل، زاد لهم في البنه. خليكم معايا باش نشوفوا التفاصيل الوصفه تاعنا نهار اليوم. نبداو بسم الله على بركه الله. اول حاجه في الغيسيبيون ديالنا نعملوا فيه كميه من الماء، ونزيدوا عليها ملعقه كبيره تاع الخل باش نشلو الخضره ديالنا. بالنسبه للخضره اللي استعملتها نهار اليوم هي الشوفله، راه الموسم ديالو، راه الشباب السعيد ديالو راه في متناول الجميع. رفت انا هكذا راس متوسط، جاني هذاك الطبق الرئيسي، كلينا وشبعنا والحمد لله كفانا كي عملتو هذيك لاصوص. بالنسبه لهذا الراس تاع الشوفله بالطبع نقيوه، نحيو هذوك الاوراق الخضراء، نحيو هذاك الراس اللي في الوسط، ونقصوه هكذا الى زهرات صغيره. وشوفوا البنات معليش هناك حتى يتفتوا لكم هذوك الزهرات، معليش خاطر دوك كلشي نفتوه، خاطر هو اللي نخدموا به لي كروكيت. شللت مليح مليح هذوك الزهرات تاع الشوفله المره الاولى بالماء والخل، عاود شللتهم المره الثانيه غير بالماء بوحدو، وعملتهم يقطروا. شوفوا معايا البنات، عملتهم يقطروا في هاد السله تاع لا كوكوط، على خاطر راني باشه نبخر هاد الشوفله البنات. وعملوا الزهرات اللي يكونوا كبار من التحت، وهاد الزهرات اللي صغار نعملوهم من الفوق. وماذا بيكم البنات كي تحبوا تخدموا لي كروكيت تاع الشوفلوغ، تبخروا الشوفلوغ ديالكم، ما تسلقوش في قلب الماء. اذا ضفت له شويه تاع الملح من الفوق باش ما يطيبلناش صامت، وباش يتبخر لي هاد الشوفلوغ بسرعه، انا فضلت نبخروه في قلب لاكوكوط. لكم الاختيار، تحبوا تستعملوا الادرة والقلال كما تحبوا. اذا رفدت كميه من الماء عملتها تغلي في قلب لاكوكوط، مشيت زدت عليها 2 ورقات تاع الرند، ونص حبه تاع الليم صغيره، باش هكذا ما تطلعناش ديك ريحه الشوفلوغ اللي ما نحبوهاش. حطيت هذيك السله ديالي تاع الشوفلوغ هكذا من الفوق. راكم عارفين كي تبخروا بهذه الطريقه، راكم تسرعوا العمليه بسرعه، 5 دقائق والشوفلوغ ديالكم يكون واجد، خير من الادره والقلال. نعاود ناكد معاكم البنات هذه النقطه، خاصنا نبخروا الشوفلوغ ديالنا بصح ما نعملوش في قلب الماء يغلي، على خاطر كان نعملوه في قلب الماء يغلي يشربنا بزاف هذاك الماء، وكي نجيو نقليو هاد لي كروكيت في قلب الزيت ينحلوا لكم. حذاري البنات. شوفوا البنات، من بعد لي الشوفلوغ ديالي صايره طابلي، شوفوا راه عندي زبده البنات، بسرعه يطيب لكم، وراه عندي ناشف من الماء. من بعد لي طاب لي الشوفلوغ نخليه على جانب، ومن جهه واحده اخرى نجيب حبه كبيره تاع البصل نقصها على زوج، نصف نقصو هكذا الى شرائح ونعملوه في قلب المقله، والنصف الثاني نخليوه باش نطيبو به لاصوص. اذا في مقلاة عملنا نص حبه كبيره تاع البصل، زدت عليها ملعقه كبيره تاع الزيت وربع ملعقه صغيره تاع الملح. نخلط كامل هاد المكونات، نحط البصل ديالي يتقلى على نار هادئه ومع التحريك مستمر. نبقى نقلي في هذاك البصل حتى اللي يدبل لي غايه الغايه ويحمر لي. نغطيه هنا كده بغطاء، ومره على مره نرجع له ونحركه حتى اللي يحمر لي، باش يجينا هذاك البصل ديالنا يجينا بنين. وكي نعملوه في قلب الشوفلوغ يجينا داك الشوفلوغ ديالنا حلو كي العسل كي نزيدوا له هذا البصل. من بعد يتحمر لي غايه الغايه البصل، نخليه على جانب، نرجع لهذاك الشوفلوغ ونحاولوا نقصوه الى قطع صغيره البنات غير بالسكين، ما نستعملوا لا شوكه لا هذيك الاداه تاع لابيغي لا والو. حاولوا قصوا مليح مليح هذاك الشوفلوغ ديالكم غير هكذا بالخدمي. هاد الطريقه تعاونكم بزاف بزاف باش لي كروكيت ديالكم ما يجراو لكمش البنات. اذا غير بالخدمي قصوا غايه الغايه داك الشوفلوغ، سورتو كي يكون طايب مليح مليح صايب بسرعه يتأسس معاكم ويتفتت. من بعد لي فتت مليح مليح هذاك الشوفلوغ، مشيت نزيد فوقه هذيك النص حبه تاع البصل اللي كنت حمرتها. شوفوا حمراها مليح مليح، انا مقوت لي حمرتها حتى قريب نحرقها باش تعطي بنه بنينه لهاد لي كروكيت. وهاد المقله البنات ما تغسلوها بالزيت ما والو، خاطر دوك في قلبها نطيبوا لاصاص. عاود نمشي نضيف الخليط ديالي كميه من المعدنوس، كثروا المعدنوس يجي بنين، سورتو الا كان عندكم المعدنوس ديالكم الطري يجيو لي كروكيت ديالكم روعه. ونزيدوا لها عاود حفنه من الزيتون الاخضر حتى هو قصصته الى قطع صغيره جدا، يعطي بنه روعه. ومشيت نزيد عليهم حبه
تاع ولا جداد حبة كبيرة، وهنا الكمية تاع ولا جداد ولا البيض حسب الكمية تاع الشوفلاغ باش ما يفتحولناش في قلب المقلة. والآن نمشيو نضيفو التوابل. أنا زدت ربع ملعقة صغيرة تاع الفلفل الأسود، هذا مكان، وتوما نضيفو التوابل اللي تحبوهم. بالنسبة للملح كنت عملته في الأول كي كنت نبخر الشوفلوغ. عاود مشيت زدت عليها 2 ملاعق كبيرة مملوءة جيدا تاع لا شابلوغ، هذا خبز يابس ومرحي. نحاولوا ندخلوا كامل هاد المكونات مع الشوفلوغ. في الأول استعملت المعلقة، عاود قلت ما كانش كما يديا، بقيت نخلط كامل هاد المكونات جيدا حتى يولي الخليط ديالنا متجانس. بالنسبه للكميه تاع لا شابلور، هنا على حسب الكميه تاع الشوفلور، على خاطر هذيك لا شابلور هي اللي تشربنا السوائل اللي يطلعهم الشوفلور. تقدروا تستعملوا حتى 3 معالق ولا 4 معالق على حسب الكميه تاع الشوفلور، حتى اللي تحسوا هكذا تقدروا تشكلوا كره بين يديكم صاي تريدوا الكميه تاع لا شابلور. وهنا الخليط تاع لي كروكيت ديالي راه واجد، نخليه على جانب يبرد، نكرط مليح مليح يديا ونمشي نغسلها، ودروك نمشيو نطيبوا لاصوص اللي نرافقوها مع هاد لي كروكيت. في نفس المقلاة ما غسلناها ما والو، نمشيو نطيبوا في قلبها لاصوص. رفت هذيك نص حبه تاع البصل اللي كنا خليناها في الاول، غطيتها ومشيت زدت عليها ملعقه كبيره تاع الزيت ونصف ملعقه كبيره تاع الطماطم مصبره، ونعمل هذاك البصل ديالنا وطوماطيش كونسونطري ديالنا تتقلى. ماذا بيكم البنات دائما الطماطم مصبرات تستعملوها في هكذا في الاول باش تنقص لها درجه الحموضه ولاصوص ديالنا تجينا بنينه. ونمشي نزيد عليها ورقه تاع الرند بعد اللي غسلته، ونخلط كامل هاد المكونات، نجيب الغطا ديالي ونخلي كل شيء يتقلى مليح مليح. ومن بعد اللي تقلى لي هذاك البصل وهذيك طوماطيش كونسونطري، نمشي نضيف 2 حبات تاع طوماطيش كنت سكرفشتهم، ما كانوش عندي كبار، ولا حبه كبيره تاع طوماطيش. نعملوا هذيك الطوماطيش ديالنا حتى هي تتقلى لنا، ونعاودوا نمشيو نضيفوا التوابل. نصف ملعقه صغيره تاع الملح، ربع ملعقه صغيره تاع فلفل اسود، نصف ملعقه صغيره تاع فلفل احمر، ونصف ملعقه صغيره تاع السكنجبير. عاود زدت شويه تاع الزعتر كانت عندي يابسه، حكيتها هكذا بين يديا، وقليل من المعدنوس كان عندي طري يعطي بنا روعه لاصوص ديالنا. عاود مشيت شللت هذاك الطبسي ديالي تقريبا نص كاس تاع الماء وعملته فوق لاصوص، وفي الاخير كامل مشيت زدت عليها فص كبير تاع الثوم سكرفشتو. انا نحب نضيفه في الاخير بس بقى لي فيها البنه تاع الثوم، تحبوا تزيدوه في الاول زيدوه. عاود مشيت جبت غيطاء بلعت على لاصوص ديالي وخليتها طيب في خاطرها وتتجمر وتعاد. كي لاصوص ديالي ريها طيب دروك رجعت باش نشكلو لي كروكيت ديالنا. انا هاد لي كروكيت تاع الشوفلوغ حبيت نعمل في قلبهم الجبن، هنا لكم الاختيار، تحبوا تعملوه تحبوا ما تعملوه. رفت هاد المربع تاع الجبن راني نقصو الى مكعبات صغيره باش نعمل في كل حبه نعمل قطعه صغيره. وهنا صاي كلشي راه عندنا واجد، نفوتو نشكلو لي كروكيت ديالنا. الخليط تاع الشوفلوغ راه واجد، الفرomاج راه واجد، وهنا رفت كميه من لا شابلوغ نحتاجوها. اذا نرفدو كميه من الخليط تاع الشوفلوغ نبسطوه هكذا في يدينا، نحاولوا نبسطوه. وشوفوا البنات الخليط ما يلصق لكم في يديكم ما يعذبكم ما والو. نرفدو قطعه تاع الجبن نحطوها في الوسط ونحاولوا نبلعوا عليها. اذا نشوفوا نرفدو كره من هذاك الخليط تاع الشوفلوغ ونعملو الشغل كي الحفره هكذا في الوسط، نطيحو في قلب هذيك القطعه تاع الجبن ونبلعو عليها ونشكلوها كره. حاجه سهله مهله، والخليط تاع الشوفلوغ ما يغبنكم ما يلصق لكم في يديكم ما والو. سورتو كي تبخروا الشوفلوغ ما يجيش شارب لكم كامل الماء، ما يغبنكم لا في خدمه ولا ينحلكم في المقله. وهنا البنات راني نحاول نوري لكم عن قرب كيفاش نخدموا هاد الكرات. هاودي حاجه سهله مهله، نرفدو كره نعملو حفره هكذا في الوسط، نعملو في قلبها قرده تاع الفرomاج، نبلعو غايه الغايه على الفرomاج باش ما ينحلناش في المقله، ونشكلو كره. بعد اللي شكلتهم كويرات نفوتوهم غايه الغايه في قلب لا شابلور. وهنا الحجم الكرات وما ما تحبوا، الا تحبوا الخبيزات ديالكم صغار صغروا الكرات، تحبوا الخبيزات ديالكم كبار كبروا الكره. من بعد اللي فوتهم في لا شابلور حاولوا تضغطوا عليهم شويه هكذا قليلا، وحاولوا البنات ما يكونش فيهم كامل تشققات. شوفوا البنات لي كروكيت المبطن المعقود كامل حاجه اللي تقليوها
ما خاصكمش يكون فيها تشققات، على خاطر هادوك التشققات لو كان يتشكلونا هما اللي يخليو هذاك الحبه تاع الكروكيط ديالنا تنحنا في المقله. رفدوا هاد الملاحظه بعين الاعتبار، دائما نقولها لكم كي نبطن كي المعقود في كل شيء خاصكم ما يكونش كان فيها شقق. شوفوا البنات كيفاش راني نفوتها داير صاير هكذا في يديا نعملها كل جراره باش كامل ما يكونش تكون ليس البنات، ما تكونش فيها كامل الشقق. بنفس الطريقه نشكلوا لي كروكيط ديالنا، نفدو كميه من الشوفلور نعمرو في قلبها الجبن، نشكلوها كرات ونفوتوها في لاشابلور، وهذه هي كامل الكميه اللي تحصلت عليها براس تاع الشوفلور. شوفوا كميه لا باس بها. في هذه المرحله نجيبو مقله نعملو فيها كميه من الزيت، ما نعملوش الزيت غزيره، نعملوها تسخن، نوجدو الصحن ديالنا نعملو فيه ورق المصاص. هيا كلاصوص طوماطي ديالنا راه وجدت، وهاودو لي كروكيط ديالنا راهم واجدين، نفوتو دروك باش نقلي. ومن بعد لي الزيت ديالي تسخنت نمشي نحط في قلبها لي كروكيط. خاصنا هنا الزيت ما تكونش عندنا غزيره، خاصها توصل غير نص الحبه كيفها كي المعقود كي نبطل كي كل انواع تاع لي كروكيط. وخاصنا الزيت ديالنا تكون سخونه باش ما ينحلوناش لي كروكيط، وما تخربوش فيهم كامل حتى تحسوهم بلي حماروا لكم من تحت عاد تقلبوهم. شوفوا البنات في الاول كنت استعملت الشوكه، عاود تفكرت بلي ما خصنيش نقلي بالشوكه. من الافضل البنات نصيحه جد مهمه، استعملوا هكذا 2 معالق تقلبوا بهم، على خاطر تأدوا تدغزوهم بالشوكه وهكذا ينتأبوا لكم وهكذا ينحلوا لكم ويخواوكم. هذه النصيحه رفدوها بعين الاعتبار. كل انواع لي كروكات ما تقليوهمش البنات بالشوكه، قليوهم هكذا بالمعلقه كيفها كي المعقود. نفس النصيحه تفوت على جميع الوصفات البنات، قليو هكذا بالمعلقه باش ما تدغزوهمش وتحكموهم. قلبوا بالمعلقه تساعدكم اكثر واكثر. نبقى نقلب فيهم حتى يحمروا لي جيدا مزوج جوايه، نعاودوا نفدوهم ونعملوهم يقطروا فوق المصه. بنفس الطريقه نكملوا نقلي كامل لي كروكيط ديالي ونعاود نخليهم يقطروا مليح مليح من هذاك الزيت، ونمشيو نعملوهم في طبق التقديم. جبت طبق التقديم وحاولت نسدف هذوك لي كروكيط على جهه، والجهه الاخرى مشيت عملت فيها لاصوص. تحبوا تاكلوهم هكذا ناشفين وترافقوهم على صوب ولا حريره ولا شوربه حتى هما يجيو خفاف وبنان، ولا تحبوا تعملوهم كيفي هكذا بلاصوص. هذه لاصوص اسمع لكم جات خاتره وبنينه بنينه بزاف بزاف. تغمسوه في قلبها هاد لي كروكيط روعه، يجي طبق رئيسي اقتصادي بدون لحوم، بنين بزاف بزاف. حتى لوليداتهم ان شاء الله ما ياكلوش الشوفليغ بهذه الطريقه، ان شاء الله تعجبهم. وقبل ما نختم معكم فيديو نهار اليوم، جبت معكم حبه باش نفتحها باش نشوفوها كيفاش جات من الداخل. شوفوا معايا البنات كيفاش جات، ماشي كامل شاربه الزيت ما مزيته ما والو، وجات بنينه بنينه بزاف بزاف. بنه المعدنوس والزيتون طبعها وزدنا لها هذاك الفرماج اسمع لكم زاد لها بنه على بنه. وما عاد الا عندكم هذاك الجبن طري تاع البيدون، عملوا من الداخل ملعقه صغيره يجي دايب ويجي بنين البنات. رحنا في الموسم تاع الشوفلار، كل مره على مره نحاولوا ننوعوا في الوصفات ديالو. وصلنا الى نهايه الفيديو نهار اليوم. ما تنسونيش البنات بحبكم بدعمكم بتعليقاتكم اللي تفرحني بزاف بزاف. كثروا لي البنات التعليقات، نفرح بزاف بزاف كي نقراها. وبدعواتكم بالخير اللي عندي تسوى الدنيا وما فيها. ونشوفكم فيديو اخر باذن الله.